ارى لي ديك الحرة نشوفوها شنو كاين. تبعوا معايا الاخوان. اليوم جبت لكم واحد الزيت اللي هي معروفة عند المغاربه، الزيت الحره. درت لها واحد التقييم غذائي وشفت شنو فيها بالضبط، ال calories، الجودة والفوائد وحتى العيوب، وغادي نوريكم واش بصح الزيت مزيانه للطي والصحة ولا خاصنا نستعملوها غير في المقادير. تابعوا معايا هذا الفيديو باش تعرفوا الحقيقة كاملة. اول حاجة لقيت في التقييم هي ان الزيت الحرة واخا فيها 900 ديال ال calories، فيها 100 غرام، هادشي طبيعي في كل الزيوت لانها مركز في الدهون، ولكن مزيانه ما هو انها خالصة، ما فيها لا سكر لا ملح لا اضافيات، وهذا كيعطي نقطة قوية. في الاخير زيت حره كتجيب جوده زوينة طبيعية ما فيها حتى اضافيات، وهذا اللي كيخليها اختيارية مزيان في الدار. غير خاصنا نتابعوا غير الكمية، حيت اي زيت فيها ال calories بزاف، معلقه ولا جوج في اليوم كافيه باش تكون الاستفادة ديالها طبيعية بلا ما نتزادوا في الوزن.